لا، هذا الجواني محترم مهاجر. لا تسب، لا تسب. ايوه. لا تسب. مهاجر احترمه. لا تسب. مهاجر لا تسب. احترمه، اما انت لا تسب. خفاجي. مهاجر نايش امك، مهاجر نايش امك اخو القحبه. لا لا لا، لا تحكي باسمه. انت منين؟ انت من دير زور؟ ثواني ثواني ثواني، لا تحكي باسم مهاجر. انت مهاجر منين؟ ما منين انت؟ منين منين؟ ثواني ثواني، مهاجر ما حبيبي خبر. السوري، انت حبيبي السوري، انت ايش صعدك مع هذا؟ هذا انسان ساقط، هذا ثواني. انسان. ثواني ثواني ثواني. سوي لك اسمع كتب. مهاجر. سوي لك كتب، سوي ثواني. لك كتب. ثواني. سوي لك كتب، سوي لك كتب. ثواني، اسمع مهاجر، مهاجر مرحبا. سوي لك كتب، سوي لك كتب، سوي لك كتب. ثواني خالد. هذا مهاجر. هذا مو خوش ادمي بابا، هذا لا يمثل عراقي، اسمعني، هذا لا يمثل عراقي ولا له لازمه بالعراقيين. هذا انسان اهوازي، اهوازي من عربستان اللي هي جنوب ايران. شلون بسوريا تقولون القرباطيه؟ ايوه. هذا قرباطي. على عينه وعلى الراس، ما دام انت دخلت يا مهاجر. ماشي حبيبي، اتفل والله عليه. أحترم. اتفل عليه، اتفل عليه بشرفك، اتفل عليه. تعال. ومن بس يدز لك مهاجر، بعد. انا احترمك. حبيبي. انا احترم كل الناس الطيبه. كفو منك ومنه. ورحمه ابوي اللي ميت بقبره، اللي ميت بقبره. الف رحمه على روحه. الله يسلمك. أكيد. اللي يحترمني أكيد. احترمه، بس طلع وسبني. لا. شو تريدني ارد له يا خال؟ قل لي، انت خالي واكبر والله مني. كفو منك واتشرف بيك ابن اختي. مو قلت لك هذا قرباطي يا خالي، القرباطي تعتب عليه؟ لا والله لا، مو كل القرباط، بس بعالم قليلة اصل. هو هذا، اتفل عليه، اتفل عليه خال، اتفل عليه، اتفل عليه، اتفل عليه خال، اتفل عليه خال. اي عاف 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 عاف. هاي جميل. مشان صفاء كراده بس. هذا شلون؟ السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم. شلون؟ كيفكم؟ انيج ابراهيم الهفل المحترم، انيج ابراهيم الهفل يا اخو الشرموطه، ايه. عيب. دير الزور، انيج دير الزور يا اخو الشرموطه. اسمع أنا لك، لا لا، اتفل عليه، اتفل عليه، اتفل عليه، اتفل عليه. كتمتهم اثنين. ولك لا مهاجر. تدز خفاجي، ما انزل، ما اشوف التعليق، ما لا تدز، لا تدز، ما انزل، لا تدز، لا مهاجر. تدز. مهاجر. حبيبي. مهاجر. ولك لا تدز، ما اشوف كتمت التعليق. اثنين. واحد اثنين كتمتهم، خلص ظليت معك. انا احترم الكل واحترم اهل العراق. شوف هذا، اسمعني. واحد اثنين عراقيه وقام يسبوني وان سوري. ولك بس افهم، افهم، افهم. ولك افهم افهم افهم. اولا دير الزور اكبر منهم ومن عشايرهم، باو عليه. يا عيني عليك. والعراق اكبر منهم ومن عشايرهم. هذا سوري ملطلط، هذا اللي يسبك هسه يسب دير الزور، هذا قرباطي، هذا قرباطي بابا، هذا قرباطي. تعرف شنو؟ هاك تفضل، اتفل عليه، اتفل عليه، اتفل عليه، اتفل عليه، اتفل عليه. عافيه عافيه عافيه، اتفل على الخفاجي. هذا ضاغطهم، هذا ضاغطهم، هذا قرباطي، قرباطي هذا. ايش بيك يا حظ؟ مهاجر قبل دعوة. بعد اذنك مهاجر قبل دعوة. مهاجر. ها. اريد حبيبي. اسالك سؤال شباب. جواب. شباب ثواني، خفاجي وفرع، خلونا نحكي حكي محترم. اي فرح ينيش، مالك شغله فرح، فرح. لا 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 خي، خلونا نحكي حكي محترم. انا عندي 200 وانت عندك 600 وهذا يعني عندنا 4000 قام يتابعنا. خلونا نشوف بشكل محترم يا اخي. يا اخي ذولا مو محترمين، شنو شكل محترم؟ ايش بيك؟ هيو انا اريد انضم، انا سوري وبدي انضم البصيه صفاء الكراده. انضم حبيبي، انضم انضم. هو خفاجي، انت ليش غلطت على الخفاجي؟ هو الخفاجي راح يضمك، انت ليش غلطت على الخفاجي؟ علي يا خالد، يا خالد. المفروض تطالع ويا الخفاجي على مود يضمك للبسطيه يا عيني. يا خالد، اثنينهم غلطوا علي، اثنينهم غلطوا علي يا خالد. تدخل عليهم، ولك لا تدز، لا تدز، ما انزل، ما اشوف التعليق، ما ما انزل، قام لا. أدز. والله ما قام ادز. ولك هم اقدر اللي- اقدر انزل خفاجي، اقدر انزل، تعرف شلون انزل؟ قسم بالله. اللي ما قام ادز، ما قام ادز. خلينا انا وانت خال، وبعد اذنكم. لا تغلط على الولد، لا تغلط على الولد خفاجي. عاجين بكلام، لا تغلطون علي انا. لا تغلط على الولد، الولد ترى بالع، الولد بالع بالع، لا تغلط. لا تغلطون علي، عندي 120، بشرف امهاتكم لا تغلطون علي، خلونا نحكي كلام ما حد محترم. يغلط عليك عمي، ما حد يغلط عليك خفاجي، لا تغلط عليه خفاجي، لا تغلط عليه خفاجي. ابوه ميت، ابوه ميت بشرفك خفاجي، ابوه ميت. عوف ابوه بشرفك، عوف ابوه بشرفك، ابوه متوفي. راح افتح عنكم الكتم خفاجي وين يجم والشاب البعث؟ الجواني. وين يجم امريكا؟ شيل وين زرفه، على ابوك شيل يا زرفه ابراهيم السعود. امك يا قصي، حصرتك. بالله عليك شيل حصرتك صوتك. امك انيش. بالله عليك شيل صوت. انت ليش تغلط على الولد؟ ليش تغلط؟ طيري وجهك. والله طيري ما وجهك. غلطت. رحمة ابوي ما رحمة على ابوك لابو عشيرتك. عيرب رحم امك يا قصي مزلاقه، انيج امك قصي مزلاقه. لا انت تغلطون، ايوه لا تغلطون، راح افك الكذب. انا طالع قام اقدر اغني انزل، للناس. اقدر انزل بابا، اقدر انزل. انا طالع قام اقدر اغني انزل. للناس. واحد طلع لك بالشارع قبل ترجف عير باختك سواد زبالة العراق اخت التنيج. ثواني خلاص خلاص. زبالة العراق. باع شو راح انزل بابا، باع شو راح انزل. على مين؟ على باع شو مين؟ راح انزل. شفت؟ قلت لك اعرف انزل، اخي القاع اعرف انزل. خوات قاع شنو هذا سكران ويريد يروح البسطه.